مأدبة فاخرة، وفيها ما تشتهي النفس الآمرة. ولكن الأمر العجيب، ما هذه الثمار الطازجة؟ تبدو حديثة القطاف ناضجة. ثلاجة فرسان. العجيب يا صديقي انتهى من زمان، انتهى عندما دخلت مطبخنا ثلاجة البلسان. عذرا يا مولاي، فهذا الطبق الذي أمامي أصابني بالذهول التام. رز ولحم وفوقه طير حمام، كان علي توثيقه للانستغرام. هذا لأنه كان يدور ويلف، فقد طهي هذا الطبق بالمايكروويف. ماذا؟ جهاز مربع شديد اللمعان، يوضع فيه الطعام فيخرج كما لو كنت حلمان، وفوق كل هذا عليه شعار البلسان.